اجلوف انا بالقفص هاي جنب الكناريات، هذا عش، هاي الكناريات هنا انا جنبهم، هذا فوق فوق، هذا هنا، هذا مجلس هناك، هذا الماي، هذا الاكل، ها هذا الاكل، اليوم اكل على الارض هم وقاعدين متونسين. شوف ها.